مشاهدينا الكرام اينما كنتم، مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم. كل مرة نتلاقاو معكم في البرنامج العالمي في النسخة الجزائرية كاش ولا سبلاش. اينما كنتم، شرق، غرب، شمال، جنوب، داخل، خارج الوطن، كل مرة نحييكم وكل مرة نفرحوا كي نتلاقاو معكم مع شاشات التلفزيون، خاصة في هذا البرنامج 100% عائلي وين نربحوا بزاف دراهم مع فريقين 500 500. وماذا بيا كل مرة اللي يجي هنا يدي بزاف صوارده. ما نطولوش عليكم، الانطلاقة بدات ككل مرة. وين، كيفاش، وعلاش؟ كاش ولا سبلاش. والله غير الشيء الاكيد والمؤكد، كل ما نتلاقاو معاكم نفرحوا. parce que علاش؟ parce que ندخلوا للبيوت الجزائريه، parce que كاين بزاف ناس يتبعتنا في les messages، كاين بزاف اللي عجبهم ال programme، وهذا شيء يحفزني ويحفز القناة. ما نطولش عليكم بزاف، deux équipes جاونا اليوم، c'est un derby. نبداوها directement منطقة جميلة من البيض، جانا خونا بهاء الدين. بهاء الدين، واش راك خويا؟ لاباس، ça va ولا غير bien. صحة لاباس؟ والله الحمد لله. جيتونا من البيض؟ ايه من البيض. احكي لي على البرد في البيض في الشتاء. بزاف. برد بزاف. بزاف بزاف. يا ودي واش نقول لك، بصح الحاجة المليحة ناس مضيافين. مرحبا بك. ومعروفين بالقشابيه الجميلة هذه. ما شاء الله. ça va بهاء الدين؟ والله غير bien. شحال في عمرك خويا العزيز؟ 27 سنة. الله يبارك. واش دير في حياتك؟ جامعي بطال pour le moment. هذا وين كملت قرايتك؟ لا كملت برومو 2021، عندي عامين من اللي كملت. هذيك هي، مازال شوية ان شاء الله وتدخل ان شاء الله. ان شاء الله وتفرحنا، وبالك اليوم تربح دراهم ودير projet خويا ان شاء الله. ان شاء الله. شكون جبت معاك؟ جبت معايا صديقي المأمون ومحمد زهير، هذو برومو تاعي تاع الجامعة، قراو معايا من 2016. خويا مامون واش راك حبيبي؟ لاباس غاية الحمد لله. واش الناس البيض؟ لاباس الحمد لله. bien؟ الحمد لله. تسمى على حسب ما فهمت جيتو كاع صحاب. ايه صحاب. الله يبارك. مامون واش من تخصص قريت؟ اقتصاد نقدي وبنكي. الله يبارك. وكملت قرايتك؟ كملت. تسمى تفهم في السطوار normalement. فهم مليح في الدراهم. normalement. مالا اليوم اللي تقسم لهم نتايا اذا ان شاء الله ما كانتش عندكم الاجابة. إن شاء الله. ومحمد الزهير خويا كيفاش؟ ça va لاباس عليك. كيف جامعي؟ étudiant doctorat، طالب الله دكتوراه. يبارك. يبارك فيك. في الدكتوراه تاعك؟ نكمل في الدكتوراه تاعي. الشباب الطموح. الحمد لله. دكتوراك توجد فيها في اي مجال؟ اقتصاد نقدي وبنكي في نفس التخصص تاعهم. تسمى انت ثاني برومو واحدة قرينا. جاو يدو دراهم direct، ما كان علاش جيتوا انتوما؟ ما تجوش ما تجوش. mais bon حد موفق. لو كان تربح اليوم مليار واش دير به؟ ان شاء الله نديروا projet نخدموا الدراهم باش. واش مثلا فاش؟ كي على حساب الدراهم اللي تربح. صح اخويا. انت مامون طوموبيل. تشري طوموبيل بمليار؟ لا لا نجيب لك طوموبيل شابه مليار. صح. محمد الزهير projet نديروا un projet ان شاء الله. كاينين des endroits ناقصين شوية في الولاية تاعنا، بالك نستثمروا فيهم. واش حبيت يا خويا السيد ويوجد دكتوراه في الاقتصاد النقدي والبنكي. النقدي والبنكي، تسمى يعرفوا يخدموا دراهمهم. الجواب الصحيح تروحوا direct، ما تعرفوش قسموا المبلغ، راكم تعرفوا قاعدة البرنامج موالفين تشوفوها، وان شاء الله تربحوا اليوم وتفرحوا كامل الناس. OK؟ ان شاء الله. OK. نو directement من بهاء الدين الى بدر الدين، بصح ماشي من البيض، directement بني عباس. راح نبدا فيزي ايام crazy حي عليا ملي رحتي لدي شلت حالتي حي عليا عليا. بدر الدين، الدخلة تاع عبد الوهاب قتلتني خويا. اور voilà قتلتني. ça va خويا بدر الدين؟ ça va الحمد لله. الصحة لاباس؟ والله بخير الحمد لله. الحمد لله. جيتنا بني عباس. بني عباس ولاية جديدة من الولايات المستحدثة اللي كانت في بشار ودوكا ولات ولاية. الله يبارك. صح بدر الدين، شحال في عمرك واش دير في حياتك؟ عندي 35 سنة. الله يبارك. infirmier. وين؟ في la santé publique. الله يبارك. هذه هوايتي نمارس الاعلام. الاعلام؟ يا خويا روح. على انا نخليها لك في قلبك، والله ما نخليها لك، روح. معليش المرة الجاية ان شاء الله. والله غير تجي، روح. انا déjà عبد الوهاب الدخلة تاعو كي دخل حبيته. الله يسلمك. عطوني تصفيقه كبيرة على عبد الوهاب. خويا راه كاينه حاجة، l'équipe تاعي هي اللي تربح. ايه روح. هاي معليش. روح كمل معاهم، كمل مع بهاء الدين ومامون ومحمد الزهير. بهاء الدين، خويا مامون، محمد زهير، راكم خاسرين، ان شاء الله انا رابحين. خويا بدر الدين مزوج ولا لا؟ Non. عن قريب ولا مازال؟ مازال شوية. ربي يحفظ ان شاء الله. خويا عبد الوهاب، وشاك حبيبي؟ ça va الحمد لله. شوف public معك. ça va عبد الوهاب؟ الحمد لله والله. الصحة؟ والله لا في نعمة. لاباس؟ يا ربي. bien. شحال في عمرك عبد الوهاب؟ 32 سنة. الله يبارك. واش دير في حياتك؟ laborantin de santé publique. الله يبارك. في الصحة العمومية. الله يبارك. انت المرضى يشوفوك يبرا. الحمد لله. بالبشاشة تاعك. الله يسترك. وطلع لهم ال moral على بالي يبرا. ان شاء الله باذن الله. الهواية تاعك عبد الوهاب واش تحب دير في الدنيا؟ كرة القدم. با كنت لاعب سابق في كرة القدم. لاعب سابق وين؟ في بشار كما نقول لك، مع les équipes في بشار، ما رحتش لبعيد بعيد بصح الحمد لله. واش الفريق في بشار؟ عطيني الاسم. غير العباضله اللي راه دركا deuxième division ان شاء الله. العباضله. العباضله. مزوج ولا لا؟ مازال ما كتبش ربيها. لقيتها ولا لا؟ لا مازالني نحوس. الضحكة تاع هاجيره هذه تعني بزاف امور، فهمت علاش؟ هاجيره كي سقسيتو est-ce que تزوج قال لي لا لا، اذا لقيتها قال لي مازال بديتي تضحكي، تسمى ديت ال dossier تاعو عندك. راه لقى. ها؟ صاي راه لقى. لقى ما حبش يقول. الوالد والوالدة يشوفوا فينا ان شاء الله باذن الله. يا الحاجة او لقى غير رجليه رجليه خليه يتزوج. او الشهود. ها خلاص كاين وانا معاه. واش راكي الاخت هاجيره؟ لاباس الحمد لله. الصحة لاباس؟ الحمد لله. bien الحمد لله. كيف كيف من بني عباس؟ كيف كيف. وتخدمي تانيك في الصحة؟ قطاع خاص. اليوم عندنا فرقة تاع الصحة ضد الدراهم خويا. الدراهم ضد الصحة، وكي يكونوا عندك الدراهم والصحة c'est bon. اليوم فيها يكونوا عندك السواردة وتكون عندك تكونوا bonne santé خلاص. هاجيرة شحال في عمرك جديد في حياتك؟ 32. الله يبارك. alors في القطاع الخاص. الله يبارك ما شاء الله. واش تحبي في الدنيا؟ والدية. ربي يحفظهم. لو كان تربحي مليار سنتيم واش ديري بها؟ مازال ما خممت. ما تمديش لعبد الوهاب وما تمديش لبدر الدين وديهم. خلاص. ان شاء الله. مزوجه ولا لا؟ لا. لا. مازال؟ ان شاء الله يا خويا. ان شاء الله يا ربي يرزقك برجل الحلال ويرزقك بواحد اموال، هي شيء اكيد. لو كان تربحي اليوم مليار سنتيم غدوه الخطابة عند الباب. هيا ما نطولوش عليكم كما قلت لكم. ماذا بيا تروحوا لاقصى وابعد نقطة كي نتوما كي بهاء الدين عندكم الاجابة روحوا direct، ما عندكمش اقسموا المبلغ. OK c'est bon. واجدين الاولاد؟ واجدين؟ c'est bon. القرعة اسفرت انه الشيخ بدر الدين هو اللي راح نطرحوا عليه السؤال الاول من بني عباس. واجد؟ ان شاء الله. عبد الوهاب عندك look تاع footballeur واش نقول لك؟ الله يحفظك. الله يبارك. يا ودي غدوه يجوا الخطابة. زيري روح. زيري روح. السؤال الاول يقول: كتاب اشباح الجحيم من تاليف، احتمال اول ياسمينة خضراء، احتمال ثاني احلام مستغانمي، احتمال ثالث امين زاوي، احتمال رابع اسيا جبار. Top chrono. ياسمينة خضراء واحلام مستغانمي. ياسمينة خضراء واحلام على ثلاثة. احلام مستغانمي. امين زاوي روحي لها انت. احلام راح تقسموا من ال départ راني نشوف. هي ماناش متاكدين من الاجابة 100% على بها. في واش راكم شاكين؟ انا نشك احلام مستغانمي وياسمينة. مستغانمي وياسمينة خضراء. احلام مستغانمي وياسمينة خضراء. هيا روحوا ما بقاش الوقت 30 ثانية. ال quatre ال quatre ال quatre روح ال quatre. تروح ال quatre ثاني ودراهم هذوما وانت شكون؟ هنا انا نعاونك. روح ريح عبد الوهاب روح تما روح. ال quatre قال لك ماشي ال trois، ال quatre ال quatre ال quatre. روحي ال quatre روحي ال quatre. هاي هاك اضرب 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 اضرب. باش تشوف بلي même خوك footballeur. روح عبد الوهاب، روح خويا، روح روح. تحسب سرقت بونكا، خلي الدراهم هنا، روح. معليش خليه ساعة. كتاب أشباح الجحيم عفوا، من تأليف ياسمين أخضر، أحلام مستغانمي، أمين زاوي، آسيا جبار. ياسمين خضرة، أحلام مستغانمي، أمين زاوي، رقم 4 آسيا جبار. ما حكيتليش، ما قلتليش واش poste كنت تلعب فيه راجل صوف القدام. avant-centre. با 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 با. عطولي تصفيق على إيتو صامويل. شكون هما les avant-centres اللي كنت تحبهم؟ ايتو صامويل اللي حكيت عليه، كاين ابراهيموفيتش. ايه. نحب ميسي، ما نساوش كريستيانو باش ما يزعفوش عليا محبين تاع ريال مدريد. الله يبارك. est-ce que قريتو كتاب اشباح الجحيم؟ ها؟ اها سمعنا به هكا. شوفوا قدام دردين كيفاه؟ سمعنا به. واش وين سمعت به؟ يعني ماهوش عنوان يعني جديد على الساحة الادبية. وين سمعت به؟ ما عنديش exactement سمعته، ولكن فايت على المسامع تاعي. يا بدر الدين، عطيني نحسب. عطيني عباك، ما عندك بزاف دراهم نتاعي. حطهم لي الكل. صح. هذه 100، زيد هذيك 50. هذه 150. هنا عندي 200 مليون، شحال عندك في يدك؟ 1 2 3 4 5. بزاف بزاف بزاف. 250 مليون على أحلام مستغانمي. عبد الوهاب. oui. علاش ياسمينة خضراء؟ ولو أنه ياسمينة خضراء كاتب كبير. ما عنديش فكرة انا على هذا الكتاب من ساق، سمعت بهذا الكتاب بصح ما عنديش على المؤلف تاعها. يا خويا العزيز، درت لي خدمة. شد شد شد، رميتهم كاع هنايا، خليت 10 ملايين وانا يا ربي normalement نقسم معاك لو كان تربح. معليش في la fin ان شاء الله، الا ربحت راني نقسم معاك. صح. افتح لي 50 100 160 وقيل 210. هنا كاين 100، هنا 150، 200 مليون. اي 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 اي, أي. باش يقواو الخطابة لازم نربحوا بزاف دراهم. يخطبوني على جال دراهم. عطيني حسن. 50 مليون سنتيم على اسيا جبار. انت علاش جيتي لهنا؟ انا ما رحتيش ليه. علاش تبعتي عبد الوهاب قال لك روحي لهنا؟ جيت. ها؟ normal جيت. هذا ما كان. ما عندك اي تعرفي اشباح الجحيم ولا ما تعرفيه؟ تعرفي الكتاب؟ او شوية ماشي كاع لهنا. بصح قريتيه شوية. شوية واه. وعلاش جيتي لاسيا جبار؟ يروحوا الصباح يخطبوا عروسه مشمخه 50 مليون سنتيم على اسيا جبار. العروسة تشمخت يا ناس. Ça va؟ ها؟ Ça va؟ ياسمينة خضرة ولا أحلام مستغانمي، علاش ما درتوش دراهم الكاتب الكبير والمؤلف الكبير أمين زاوي؟ عبد الوهاب تعرف أمين زاوي؟ في الحقيقة ما عنديش فكرة في الادب والكتب، عشان انا scientifique، c'est-à-dire ما عنديش فكرة بزاف هكا على الادباء ولا ها. مادام بصح شنو نحس فيك شغل حبست فيك la respiration. والو الحمد لله. اسمح لي شو دقيقة. Et pourtant l'avant-centre normalement ما يخافش. ما يخافش normalement c'est ها؟ normalement ما يخافش. قلنا ما يخافش. وش بيه؟ هذه اللي ما تخافش. تخوف فيا تايا ماهيش خايف. انا خاطيني خويا. انا تلعب contre تجي جاي لعندي نبدل طريق. تدخل فيا شغل تدخل فيا car. سوايعكم كاع شابين. عندي بزاف tournage تخلوهم لي؟ معليش سهل. هذه الشاب هذه normalement انت اللي تلبسها. Parce que يحسبوا لك les palpitations تاع قلبك. ال un ولا deux ولا trois الله اعلم شكون راح يطيح. من الاكيد قضي الامر. مرحبا مرحبا، زارتنا بارك. اي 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 الحاجة مانيش حابها encore une fois، وهذه اللي ما نحبهاش parce que ماذا بيا اللي يجي عندي يدي بزاف دراهم ويروح. من السؤال الاول نخسروا فريق واحد اخر. قلت لك باللي امين زاوي يا عبد الوهاب كان لازم عليك تديه. امين زاوي يا عبد الوهاب كان لازم تحط عليه دراهم. امين زاوي يا عبد الوهاب من احسن الكتاب وما انجبت الكتابة في الجزائر. الله غالب ما كانش عندي فكرة، قلت لك كاملة ولا قلت لك football بديت تجبد لي في ايطو ابراهيموفيتش ما بايش وشنو. قلت لي الخوف ما نخافش، راك شينت ب2 كيلو. نتمنى ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله 200 مليون سنتيم مع عبد الوهاب بدر الدين و bien sûr الاخت الكريمة في كاش ولا سبلاس. كيما قال لك عبد الوهاب هاجيره بصحتك. سلمك. حميمه واعرة. السي بدر الدين. ومن بعد نعطي لك فيديو كي تجي راح تطيح تديها souvenir باش تشوف الشجاعة تاعك خلاص والقوه وال courage كيفاش طحت خويا. ان شاء الله. علاش؟ المهم سلكنا 200 مليون سنتيم من 500 تاع بهاء الدين 700 مليون سنتيم نلعبوا عليها. بعثوا حرف C SMS 68 015 وان شاء الله تكونوا من الناس اللي تقسم المبلغ تاع الفائز. بهاء الدين، مامون، محمد الزهير، البيض كاع يتشوف فيكم. انتم من centre-ville تاع البيض؟ من centre-ville. البيض كاع يتشوف فيكم، يلزم ديروا كيما دار بدر الدين. C'est bon؟ السؤال تاعكم يقول: من هو الملك الذي وحد مملكة نوميديا؟ من هو الملك الذي وحد مملكة نوميديا؟ احتمال أول يوبا الأول، احتمال ثاني يوبا الثاني، احتمال ثالث ماسينيسا، احتمال رابع يوغورتا. Top chrono. ماسينيسا. نروحوا كاع. يا نروحوا كاع. مازال عندكم الوقت يا ناس. الولاد مازال الوقت، خموا مليح. خموا مليح. يا خموا مليحة. راحوا. يا خمو مليح. نيشان. راكم تقولوا normalement. وين نكسب؟ روح ليوغارتا، روح. شوف بين يوما سينيسا بين يوغارتا يوبا خاطئ. روح من هنا، روح من هنا. شحال عندك؟ شحال عندك؟ ترى عندك 200، حنا 300. هاك هاك. خلي لعبتها 200، حنا 300. شحال عنده 200، حنا شحال عندنا؟ حنا عندنا 300. راكم تفهموا في الدراهم، اقسموا مليح. ماسينيسا يوغارتا. ما على باليش est-ce que الحاجة اللي درتوها دوكا risque ولا vu que نتوما في ثلاثة من خريجي الجامعة في اقتصاد، كيفاش واش التخصص؟ نقدي وبنكي. كيفاش؟ نقدي وبنكي. اقتصاد نقدي وبنكي. نقدي وبنكي، تسمى تعرفوا تقسموا دراهم ولا ما على باليش est-ce que راكو sûr ماسينيسا رحتوا ب 300 وماكو sûr بيوغورتا رحتوا ب 200 ونحيتوا carrément يوبا الاول والثاني. مامون كنت رايح معاهم la dernière minute حبست بدلت الطريق، علاه؟ Parce que زهير ماشي متاكد، ماشي 100% ماسينيسا. زهير Oui منك بصح؟ منك بصح ولا تزعق sérieux؟ ما راكش sûr من ماسينيسا رحت ب 300 مليون، ما راكش sûr ميوغورتا رحت ب 200 مليون. عندي معلومة اما ماشي 100%. كيفاه بصح؟ على رحت بيوبا الاول والثاني ما رحتش. استبعدتهم parce que d'après واش عندي من معلومات في المملكات هذو، normalement ماسينيسا ويوغارتا هما الاكثر شهرة في هذا المجال. اي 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 300 مليون على ماسينيسا، 200 مليون على يوغورتا. ما على باليش علاش راني نحس بلي درنا غلطه. الاولاد درنا غلطه، جاتنا occasion باش نبداو حياتنا، جاتنا occasion باش نديرو مشروع، جاتنا occasion باش نافونسيو في الحياة. ما فهم. زهير Oui راك t'imagines نخسرو direct، لا ماسينيسا لا يوغورتا لا 300 مليون لا 200 مليون لا جد مالي. ان شاء الله ما نخسروش. ها؟ ان شاء الله ما نخسروش. ما فهمتش. في رايك انت بدر الدين بيديك بيديك، في رايك انت واش من اجابه بيديك؟ صح انت ما تحشميش، عرفتي يدك. عندي un grand problème الاولاد، c'est que الفريق الخصم تاعكم بدر الدين وجماعته بني عباس عنده الاجابة الصحيحة، هذه حاجة مليحة. بصح الحاجة الثانية مانيش حاب نبريزيك، مانيش حاب ندخل لكم الشك، parce que le mal est fait خلاص، la décision دارت ورحتوا للبير رقم 3 والبير رقم 4. ما على باليش بالك اليوبا الاول ولا الثاني ما كاش باش نتفاهموا. اما الاولى ريحه وانا والله ما عندي الاجابة. الحمد لله. Les banquiers، les banquiers يا سلكو يا 300 يا 200 مليون. زير روح زير روح، واحد فيكم راح يطيح. زير روح. قضي الامر. مأمون قضي الامر. راحت 200 مليون بصح ما قالت 300 مليون مع l'équipe تاع بهاء الدين، ورانا حاضرين معكم في كاش ولا سبلاش. والله confirmé ت نتوما صح des banquiers، des banquiers banquiers. معناتها شوف، رحتوا 300 مليون وهكاك طبعتوا 200 مليون، ولو انه راحت 200 مليون هكذاك خساره، mais مأمون ضحيتوا به بصح سلكتوا 300 مليون. الحمد لله. معليش، مازال نلعبوا en tout على 500 مليون centimes. deuxième question، بدر الدين، عبد الوهاب، هاجيره، يلزم تعرفوا تقسموا وان شاء الله تعرفوا الجواب. OK خويا، السؤال الثاني يقول: من هو مبتكر شخصية ميكي ماوس؟ من هو مبتكر شخصية ميكي ماوس؟ الاحتمال الأول وارنرز بروس، وارنر بروس. الاحتمال الثاني والت ديزني. الاحتمال الثالث ايجو رايس. الاحتمال الرابع جوزيف باربارا. top chrono. وارنر بروس، والت ديزني، انا نقول والت ديزني. ايجو رايس، جوزيف باربارا. قسمها على من هو مبتكر شخصية ميكي ماوس؟ وين راك رايح؟ وين راك رايح؟ وين راك رايح؟ وارنر بروس، والت ديزني، ايجو رايس ولا جوزيف باربارا. هاك راك متاكد؟ وين ماشي انت؟ هاي هاي. 30 ثانية. والت ديزني. رايحة معاها انتيا؟ اه. مازال عندكم الوقت اذا كنتوا حابين تبدلوا. ما بقاش عندكم الوقت دوكا. ها؟ تفضلي مدام. ايه تفضلي. عبد الوهاب. oui. سؤال سهل اكثر من هكذا، واش راك حاب نزيدو؟ واش راك حاب نزيدو؟ بدر الدين، سؤال اكثر من هكذا، واش راك حاب نجيبو؟ الاسم تاع مبتكر شخصية ميكي ماوس يبدا مع الدخلة، مع الدخلة، مع الدخلة في ال générique يبدا. باينة باينة والسهلة. ما تشوف ميكي ماوس؟ انا ماشي موالف. ما عنديش بزاف مع ميكي ماوس. ماشي موالف تشوفو؟ راح تقولي لا لا، زعما ما تشوفش ميكي ماوس. تفرج بصح ما تشوفش العناوين، المخرج شكون، المخترع ولا. يا ودي ال problème كي يبدا يبدا به سهله. بدر الدين. ايه. والت ديزني، جيت على جال كي والت ديزني يدير. هو ما عندناش اجابه يعني صريحه، لكن كان احتمالين بين وارنر بروس ووالت ديزني. معروف يعني والت ديزني بالشخصيات، يعني الرسوم المتحركه، على بها كان. وجوزيف باربارا ما تعرفوش؟ اي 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 اي، نحسب. 100 مليون على والت ديزني. انا نخسروا في الدراهم هكاك باطل برك. كيف 100؟ 100 مليون على وارنر بروس. عبد الوهاب. oui. بطبعك انت، est-ce que انت تريسكي؟ لازم في الحياة تريسكي، الا ما ريسكيتش ها لازم تريسكي. انت تريسكي ب 100 مليون؟ لا غالب. ها؟ لازم كيما هكا. خديت ال risque جيت لهنا؟ c'est bien sûr. خديت ال risque جيت لوارنر بروس؟ بغيت الريسكي فيها. ان شاء الله تخرج في الصواب. تحمل المسؤولية تاعك خويا، بني عباس كاع ما يشوفوا فيك، الناس الجنوب كاع راهم يشوفوا فيك. ان شاء الله ما نخيبهمش. Ça va؟ هاد الخطرة الساعة نسيت باش نحيها لك. والت ديزني، إيجو رايس ولا جوزيف باربارا؟ هجيرة راكي ترعشي كاع، ما تخافيش نطيح معاكم. كبرنا بميكي ماوس هاجيرة، كبرنا. إيجو رايس ما تعرفوش؟ والو. الاسم معروف هو يعني والت ديزني. عاود لي الاسم معروف شكون؟ والت ديزني. الاسم المعروف شكون؟ عاود. والت ديزني. والت ديزني 100 مليون. مازلنا حاضرين مع بني عباس والفريق تاعنا وكامل l'équipe في كاش ولا سبلاش. عبد الوهاب صوفيتونا 100 مليون. بدر الدين pour المرة الثانية في السؤال الثاني كي نجي رايح فكرني نزيد لك سيدي deuxième. كي كنت حطيح واش كان في وجهك واش كان الشاجع قاوي صاحبي. السؤال الثاني بهاء مامون ومحمد الزهير. عرفوا كيفاش déjà انتم راكم des banquiers بلا ما نقول لكم. السؤال يقول حسن طيرو من بطولة، احتمال أول. أحمد عياد، احتمال ثاني. حسن حسني، احتمال ثالث. أحمد بن عيسى، احتمال رابع. عثمان عليوات، top chrono. الفيلم الشهير حسن طيرو من بطولة أحمد عياد، حسن الحسني، أحمد بن عيسى، عثمان عليوات. ربي يطول في عمرك. عثمان عليوات قلع. حسن حسني. متأكد؟ متأكد، مانيش متأكد 100%. خامو مليح. خامو مليح. صح متأكد. آخر كلمة. صحيح نقعد. مازال كاين الوقت، خمم مليح. راني رايح. 30 ثانية. ديسكو. أنا رايي زيدوا خمو مليح. أحمد بن عيسى لا لا طول. أحمد بن عيسى لا. شوف أحمد عياد وحسن الحسن. 20 secondes. نقعدوا هنا risque. نقعدوا هنا risque قصدك. نقعد هنا. مازال الوقت. خمم خمم. غير سمعت عليا معلومة. يا خمم. خسرنا الروح. خمم. أنا نعرف بأنه les banquiers واحد يخدم في بنك، يخدم في بنكة ولا ما يريسكيش بزاف. مانيش غلط الاولاد. بهاء الدين هشام ال banquier ما يريسكيش، ال banquier يحسبها بالبوته، ماناش غالطين. هشام ساعات لازم تريسكي. دور دوك تفهم بعد ال risque علاش راني نهضر لكم هاك. مامون واش راح نقول لكم خويا؟ علاش حبيت تجازف؟ علاش حبيت تريسكي هكا؟ نبغي ال risque. نبغي ال risque. تبغي ال risque و banquier؟ Normal. ما كاش منها، ما يتماشاوش خويا. Banquier risqué. سي صحيح. صاحبك قال لك نبدلو، قلت له لا لا معليش نريسكيو. تريسكي ب 300 مليون. 300 مليون. 300 مليون سنتيم ريسكيو بها. زهير Oui كي تعاودوا تولوا البيض ان شاء الله يخدم 3 سنين هو يعطيهم لكم، كي انت كي مامون انت 150 هو 150. ما فهمتش قال لكم risqué ورايحين تتبعوا فيه. Eh mais bon oui parce que هو capitaine d'équipe. حسن طيرو. تعرفوا الفيلم؟ تعرفوا حسن الحسني؟ ما يعرفوش. شكون هو؟ شكون هو حسن الحسني؟ ها؟ هو حسن طيرو. حسن الحسني هو حسن طيرو. حسن طيرو le roi de la Casbah. فيلم معروف. oui. فيلم بزاف معروف. زكية، راجلك مجاهد. زكية، القرابيلات في داري. زكية الفينغا، الفينغا ما تعرفوش؟ عرفتوه دوكا ولا ما عرفتوش؟ عرفناه. شكون هو؟ حسن الحسني. يا حي. مخرج حافظ، هذه تفتح. إذا تفتح افتح، خليني نشبك direct أنا. بيناتنا بهاء الدين، والله غير risqué. بيديكم تعرفوه؟ الاسم، الاسم، الاسم. هاجرة، ها؟ يرفدي يدك ما هاجرة كي تقول هذه الكارت. الرقم يا خويا، ارفدي يدك ما تخافيش، ارفدي ارفدي ديري هاك. صح، راكو خالعيني، راكو خالعيني. بدر الدين، عبد الوهاب، هاجرة، زكية. راجلك مجاهد ما عرفتوش، كبرنا به. انا عرفوه حسن طيرو، بصح سماه بطولة. أحمد عياد، حسن الحسني، وعثمان عليوات، شيخنا وشيخ الجزائريين والأب الروحي للكوميديا الجزائرية، ربي يطول في عمره عثمان عليوات. أحمد عياد وحسن الحسني ربي يرحمهم. عثمان عليوات يا سيدي. OK حافظ، حافظ نحي لنا رقم 4، باينة ماشي هو. نحي لي رقم 4. حبيت نفكركم في واحد الشخصية لعبت في سنة السبعينيات والثمانينيات، وعلى بالي تبعتوها. Est-ce que تشوفوا له le personnage تاع بوبقرة؟ بوبقرة oui. Avancez قدام. تشفاولو ولا ما تشفاولوش؟ بوبقرة تشفالو مامون؟ تشفالو oui. واسمو هذاك؟ ما نعرفش اسمه. L'acteur هذاك بوبقرة. ها؟ نعرف اسمه في الفيلم بوبقرة. Mais اسمه ما نعرفوش. 300 مليون تريسكي بها بزاف. Mais ماشي هو حسن طيرو normalement. ماشي هو حسن طيرو. باين ماشي هو، باين بلي بوبقرة ماشي حسن. آي آي الأولاد، الشيء المؤكد أنه قضي الأمر. بصح حبيت نقول لكم حاجة. أحمد عياد هو حسن طيرو. حسن الحسني رحمه الله هو le personnage تاع بوبقرة. بهاء ريسكيت ب 300 مليون سنتيم، خسرت صحابك من السؤال الثاني. سلموا لي على ناس البيض. معليش انا نلعبوا على 200 100 مليون سنتيم عفوا مع بدر الدين والجماعة في كاش ولا سبلاش. أول مرة في حياتي نشوف واحد يخدم في بونكا ويريسكي. في ثلاثة des banquiers، حسن الحسنين معروف، بوبقرة، أحمد عياد معروف تاني اللي كان يعرف حسن طير ورحمهم الله، حسن طاكسي، حسن النية، كان toujours يلعب le personnage تاع حسن اللي دار به رواج في هذاك الوقت. معليش السؤال الثالث، بقات 100 مليون، انا راني حاب تدوها دوك تديها وتروح لداركم ان شاء الله. ان شاء الله. صح لازم تجوز على السؤال الثالث وتجوز على السؤال الرابع. باش نروحوا نصف نهائي بدر الدين ومن بعد نروحوا للنهائي ان شاء الله. هاجيره، عبد الوهاب وبدر الدين رانا معاكم ان شاء الله. عبد الوهاب اذا ما لقيناكش في هذا السؤال ما راناش راح نزيدوا نلقاوك حتى نهاية الحصة. ان شاء الله. c'est bon؟ ان شاء الله. السؤال يقول: كم عدد الفرق التي توجت بلقب البطولة الوطنية لكرة القدم؟ كم عدد الفرق التي توجت بلقب البطولة الوطنية لكرة القدم؟ الاحتمال الأول 15، احتمال ثاني 16، احتمال ثالث 17، احتمال رابع 18. Top chrono. Les équipes اللي داو ال championnat شحال؟ راه هاك تقول l'USMA، CRB، سطيف، مولوديا، JSK. زيد زيد نعاونك. Ça fait grand plaisir. زيد نعاونك. قالوا لي لا لا. وين 15 فريق؟ 16 عندنا الفار. ماشي 15. نمشي معاك انا. باش راك شاك؟ هيا انا نمشي. هيا راح تخسر 11 ثانية. وين؟ روح عاود وليت دير footing وجريت الطفلة معاك وبدر الدين وتشو راهو ميت بالخوف. ما على باليش est-ce que اليوم راكو حابين كاع تروحوا للدار، جيتو المهم المشاركة وخلاص. واش راك تهدر وحدك؟ سمعني سمعني سمعني. Normalement على حسب الفرق اللي نعرفهم ما كانش بزاف فرق مشهورين اللي يداو. عطيلي اللي داو ال championnat en Algérie. راح كاين لمسيه، زيد، l'USMA، زيد، ديرنيا، CRB، زيد، JSK، زيد زيد زيد. راك في أربعة برك. زيد كي نقولوا 15 فريق. زيد justement على بيها زعما خيرت انا النسبة. نعاونك. l'USMA، مولوديه، CRB، سطيف، JSK، لمسيو، الموك، سياسي. زيد ولا نحبس؟ احنا الدوري الجزائري بدا. زيد ولا نحبس؟ زيد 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 ولا نحبس؟ زيد شوية، زيد حتى تلحق 15 وحبس. لوامار، تعرفوا اولمبي العناصر؟ نزيد ولا نحبس؟ راني في 9. نزيد ولا نحبس؟ زيد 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 عند 15 حبس. يا ودي راني خايف نزيد لا نلحق لك 15 نفوت. لا ان شاء الله ما تفوتش، عند 15 حبس ان شاء الله. لازمو زيد. نزيد قالوا لي حبس. هادو اللي حسبتهم برك انا 10 اللي حسبتهم. الدوري نتاعنا ما فيهش des clubs بزاف، c'est-à-dire ما كاش الطيحه والطلعه les clubs ما كاش بزاف بصح. على بالك وقتاش حنا لعبوا ال championnat؟ من 1953. 63، ومن الوقت هذاك ليومنا هذا كاين بزاف فرق صعدوا وهبطوا. لا. وداو ال championnat وداو ال championnat. شبيك خويا؟ كانوا فرق زعما مستحوذين على البطولة الجزائريه، على بها استبعدت. اشفى مليح على رقم 17. بدر الدين، أنا نشوف فيك خاطيك football. شوية. وتبعته direct. خلاص الثقة الكاملة فيه. هيا ولو كان تخسروا الصوار ده اليوم كيفاه؟ يخلصهم هو. قول والله. خلاص أنا نعرف كيف نجيبهم. تهديد على المباشر. تهديد على المباشر. قال له نطيحوا في البير يسموك ترومبورسيهم. الحاجة الأولى باينة، ما تعرفش تخطب له بدر الدين. لا. Impossible. ما نشهدش معاه خلاص. الحاجة الثانية هاجيرة تخرب لك العش. هاي تعرف تعرفيها المخلوقة اللي يخطبها. تعرفيها؟ لو كان طيحوا في البير ما فيهاش والو. ولد عمي. ولد عمي راك في ال risque. راك تلعب بالمستقبل تاعك خويا. مادامني décidé انا نجي ونشارك في هذه الحصة راني في ال risque، نكملها في ال risque ان شاء الله. حيولي على القوة والشجاعة. 100 مليون سنتيم، رانا نلعبوا على 100 مليون سنتيم. شو غنقول لك؟ قلت لك مقبله تشفى على رقم 17 وشفى على رقم 17، تشفى على 15. هاجيرة راكي ميتة بالخوف، ميتة. بصح الحاجة اللي عجبتني فيك هذاك وشنو؟ حق ربي عندك واحد القوة، ربي يحفظك إن شاء الله. إن شاء الله. والله ربي يحفظك. واللي تزوج بك دا حبة لويس. أنا قلت لك اشفى على رقم 17. علاه راكم تطلعوا لي في السكر؟ علاه؟ À chaque fois قبل ما تبدا l'émission نتضارب دبزه كحلة مع réalisateur، هو يقول لي واحد ما يدي دورو وانا نقول له يدي ودراهم. Donc اللي يجي عندي هنا يروح بالدراهم. ما كوش تعاونوا فيا، ما راكوش تعاونوا فيا والو. قضي الامر. مليون سنتيم يفصلنا سؤال واحد ونروحوا للنصف النهائي في كاش ولا سبلاش. انا اللي غايضني فيكم غير هاجيره مسكينه، راهي بالخلعه والخوف، هاي تتبع فيكم مسكينه وربي يجيب الخير ان شاء الله. عبد الوهاب عباك لو كان ما عرفتهاش كيفاه؟ سهلة. JSK داو plusieurs fois، l'USMA داو plusieurs fois، على بها 15، مولوديه داو plusieurs fois، l'MCO، سطيف، سياسي، كاين 15 فريق. ايه على بها انا ارتحيت. CRB اولمبي هادو كاع بداو ال championnat. بارك الله فيك vraiment، يعطيك الصحة خويا، عجبتني. بدر الدين، عبد الوهاب، هاجيره، سؤال واحد ونروحوا demi-finale ان شاء الله. يا ربي صاي ان شاء الله. لعبوا على 100 مليون سنتيم. انتوما اللي راكم تشاهدوا فينا تقدروا تربحوا المبلغ تاع نصف 100 مليون سنتيم، 50 مليون سنتيم، لما تبعتوا حرف C SMS 68 015 ورانا معاكم ان شاء الله. ان شاء الله. سؤال واحد ونروحوا بعيد. C'est réglé؟ ان شاء الله. السؤال اللي يفصلنا عن نصف النهائي يقول: الهيدروفوبيا هو الخوف من. الهيدروفوبيا هو الخوف من، احتمال اول المرتفعات، الاحتمال الثاني الحشرات، الاحتمال الثالث الماء، الاحتمال الرابع النار. Top chrono. الماء، يلا يلا. Hydrophobie، l'hydrophobie. يا بلا عقل. لا مازال عندك بدر الدين 40 ثانية. علاك وحابين تخرجوا لي قلبي؟ تبت روحك. اكيد هيدروليك، هيدروليك، ما كي نقولوا هيدروليك، ما hydro، le nom hydro c'est ما. مازال عندك الوقت. حشرات ما كاش، النار، النار ما كاش، كيما نقولوا hydratation، hydro حاجة تاع ما تخص médical. هاي هاي الله. 100 مليون على الماء، 100 مليون. L'hydrophobie c'est de l'eau. L'hydrocarbure حبيت نسقسيك، يشعل l'hydrocarbure؟ ها حاجة تشعل؟ لا لا، تشعل ولا ما تشعلش؟ تشعل. اي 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 اي. هو مقبلات قال لك لو كان طحت في الماء ما نروحش نخطب، والمخلوقه هاجره تروح تعطي لها كاع الدوسيات للمخلوق. دوكا لو كان طيحوا في الماء est-ce que تريكيبيري دراهم عند بدر الدين؟ C'est bien sûr، كما تدين وتدان. هذه هي. هذه هي. وكاين كيفاش تجيبهم؟ ان شاء الله. ان شاء الله. هذه اعرف باللي السيد مسمار. لو كان يجبد 100,000 من جيبو الطور هذاك يحك عينيه tellement jamais شاف الضوء. معليش هاجيرة، بصح راكي غير تبعي، ما تعرفيش معناتها l'hydrophobie؟ Et pourtant راكو في ال côté de la santé نتوما. نتوما تعرفوها هذه. ها؟ كيف قسمنا هاد الكلمة على زوج؟ فوبيا راه باينة الخوف، ال hydro جبناها من الماء. Ça dépend. هي معروفة، يعني متركبه من كلمتين. Hydro معروف يعني بلي هو terme scientifique يعبر عن الماء، و la phobie هي الخوف، يعني الخوف من الماء، والله اعلم. تعرفوا اللاز؟ اللاز تعرفوا تاع البطحه. شوف دقيقة، دور ليا دور ليا. واش قلت لك دوكا برك؟ قلت لك دور ما تدورش ليا. ليدروليك يشعل ولا ما يشعلش؟ L'hydraulique. هيدروليك. لا هيدروليك ما يشعلش. اش بيك؟ هيدروليك. استغفر الله. Hydrocarbure. Hydrocarbure. هيدروليك يشعل ولا ما يشعلش؟ يشعل. L'hydrocarbure يشعل ولا ما يشعلش؟ يشعل. يا بدر الدين. هاجيرة ربي معك اختي. ان شاء الله. نالي تزوجي بك عرضي خوك يجي ياكل طعام. ان شاء الله. قضي الامر. Oui 100 مليون سنتيم. انا في نصف النهائي تاع كاش ولا سبلاش نهار اليوم. مية مليون سنتيم، 100 مليون سنتيم. رانا في المرحلة الثانية، الاحتمالات تقلصوا كما ما في تشوفوا في التلفزيون. يلزم نطرحوا لكم سؤال وتجاوبوا عليه، لازم تعرفوا إجابة صحيحة ولازم تكون متطابقة مع بدر الدين عفوا، يعرف كيما انتوما، ولازم تكون صحيحة إن شاء الله. اللي هو ما يسمع والو، ماكو على بالكم. حب نسيتو عيط له. بدر الدين عيط عيط عيط. بدر الدين زيد عيط له. بدرو عيط. ما يسمع والو. سؤال نصف النهائي على 100 مليون سنتيم يقول: شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية، الاحتمال الأول وهران، الاحتمال الثاني باتنا، الاحتمال الثالث قسنطينة. Top chrono. شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية، الاحتمال الأول وهران، الاحتمال الثاني باتنا، الاحتمال الثالث قسنطينة. Top chrono. وين دير انت، وين تمشي؟ نشوف deux trois وهران éliminé. Deux trois. ما بقاش الوقت، ما بقاش الوقت. بقاش الوقت. حيرتني على بالك. انا هادي عليها ثم هي تقول لك شباح الصفراء وشنو خاطش ماكله عشي انت تقول لها خاطيها la cuisine. تسمى ماما هي تتبع football وانت تتبع كوزينه، خاطيك la cuisine. على حسب شوف normalement خاطيها la cuisine. سيدي علي شلبه تعرفيه؟ دوري للقدام، دوري قدام. تعرفيه سيدي علي شلباله اللي يغني هذاك؟ تعرفيه؟ كان واحد الاغنية باك واش يقول فيها؟ مدابزه الكوزينة خاطيها الفارينه. ان شاء الله ما تكونيش انت. شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية، يقدر يكون وهران، يقدر يكون باتنا، ويقدر يكون قسنطينة. وكيف بزاف ولايات شبح السفرة، بصح المنطقة من الثلاثة هادوما معروف بها ينتمي ليها. تعرف شبح السفرة حبيبي ولا ما تعرفش؟ ممكن بصح الاسماوات عندنا يتبادلوا. ماشي يتبدلوا؟ يتبدلوا الاسماوات. صح. هاجيرة شبح السفرة واش يجي فيه؟ احنا شغل هما يكون عنده هضره وحنا هضره، ما نديرش. معليش avancer دوري شو قدام، ما تزيدش دوري لعندي، sinon نفتح البير. قولي لي شبح السفرة باش يجي؟ باش يطيبوه يا سيدي؟ والله كل واحد واش يدير فيه؟ اذا بدا بزا الكوزينة حاط خاطيها الفارينه. عبد الوهاب Oui، شبح الصفراء est-ce que عطاوك كليتو déjà ولا jamais؟ سمعتكش. كليت déjà شبح الصفراء؟ لا jamais. ريسكيتو ب 100 مليون سنتيم على اجابه واحدة. استبعدت وهران لانه وهران تقريبا قريبه لينا. هادو جوز يكون في وجهك. على بالك بلي شبح الصفراء نلقاوه كامل فوق الطابله الجزائرية. C'est vrai يتبدل الاسم، بصح هاد ال plat نلقاوه فوق الطابله تاع كاع les Algériens. بصح شبح الصفراء خاص بولاية من الولايات. قولوا لي علاش؟ Parce que les ingrédients تاعو يختلف من منطقة لمنطقه. عبد الوهاب Oui، على بالي بلي نتوما officiel تعرفوا هاد الماكلة، mais معليش نروح نتاكد directement مع بدر الدين. عجبتك الموسيقى؟ عطيتني نشوف واش راك تسمع. مع موسيقى شابة. السؤال طرحته على هاجيرة وعبد الوهاب، ويلزم طرحه لك ليك، ويلزم الجواب تاعك يكون متطابق معاهم. De un et de deux، يلزم واكيد انه تكون الاجابة صحيحه. صاي؟ ان شاء الله. السؤال يقول: شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية، احتمال أول وهران، الاحتمال الثاني باتنا، الاحتمال الثالث قسنطينة. شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية وهران، باتنا، قسنطينة. وهران، باتنا، قسنطينة. شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية وهران، باتنا، قسنطينة. الحاجة الأولى اللي راح نديروها c'est que راح تقصيلي زوج إجابات في رأيك أنت غالطين، ولازم تخلي لي إجابة صحيحة، وإن شاء الله الإجابة الصحيحة تاعك تخمامك يكون كيما تخمام صحابك. إن شاء الله. أنت في رأيك أنت ولا إجابة صحيحة هنا؟ شباح السفرة طبق تقليدي جزائري خاص بولاية، هو على كل حال من يعني كل منطقة يتبدل يعني ويتبدلوا les ingrédients تاعو. نشوكيك قبل ما تريبوندي لي. علاش؟ نخلعك. هاجرة والله ما على بالها، والله ما على بالها، باينة باللي وين تدخل الكوزينة تحرق ال plat. شفت؟ mais معليش. انت في رايك من الاجابة الصحيحة؟ والله شوف، شباح السفرة صراحة ما عنديش عليه فكرة يعني كطبق، ولكن على حساب يعني الاسم، الميول تاعي الكبير يكون ممكن تكون طبق تقليدي خاص بالشرق الجزائري، نستبعد الغرب، ممكن اي بين باتنا وقسنطينه. يعني باتنا كنت يعني نعرف بعض الاطباق، يعني كليت عندهم بعض الاطباق. رحت لباتنا؟ باتنا قعدت فيها عام. باتنا. صح. قسنطينه كانت عندي زيارة خفيفة، بصح ما حصلش الشرف اني صح. معليش. ميول كبير قسنطينه. باش ما نطولوش. يلزم تقصيلي اجابه الاولى الغلطة اللي في حد رايك. وش راح تقصي؟ راح نقصي وهران. حط يدك على وهران. مازال اصبر. حط يدك بصح ما تجبدش. حط يدك بصح ما تجبدش حتى نحسب لك الثلاثة. d'accord. شباح السفرة ما كانش في وهران. احتمال كبير ما كانش. نحسب الثلاثة، اسحب وهران. OK؟ d'accord. 1 2 3، اقصي وهران. ضربه كبيرة شوية. لا شوية تبان مازال هو الفوق. صح. قلت لي الشرق الجزائري، باتنا، قسنطينه، قسنطينه، باتنا. وش راح تقصي الان؟ كما خبرتك راح نقصي باتنا. علاه؟ باتنا كما قلت لك يعني كنت خدمت فيها عام وما سمعتش بهذا الطبق. متاكد؟ هما عندهم شخشوخه. متاكد؟ ما تحكيليش على الشخشوخه تحبس l'émission. متاكد ولا لا؟ تقدر تقول متاكد. وراح تقصي هذوك الان؟ راح نقصي باتنا ونخلي قسنطينه ان شاء الله. حط يدك على رقم 2. لما نحسب لك الثلاثة تقصي لي الاجابة رقم 2. OK؟ d'accord. 1 2 3، اقصي الاجابة. ضربه كبيرة. الضربة كبيرة والسطار ربي. حلو. انت في رايك هاجرة لا علاقة مع المطبخ تماما، وعبد الوهاب يعرف غير ياكل. هذاك est-ce que راح يخيروا في رايك انت رقم 3؟ احتمال تكون بين باتنا قسنطينه على حسب ما نعرفهم، parce que هما des collègues تاعي. طلعونا الستار، ما كمل اهدر. طلعونا الستار. يكون حبيت نقول لك حاجة برك. انت في رايك راحوا رقم 3 ولا لا؟ الله اعلم ما راحوش. ما تدورش. الله اعلم ما راحوش. ضربه الزوجة قوية. الله اعلم ما راحوش. ما راحوا 100 مليون. ان شاء الله ما يكونش راحت 100 مليون. دور موراك. ايش سكوجر؟ مازال ريحوا تما روح خويا روح. راه ماشي غير بلاق. لا. روح وقف، مازال مازال مازال، روح خويا وقف وقف، دور لقدام. OK، في زوج خيرتو قسنطينه. OK، الاجابة تاعكم متطابقة، بصح ما بالناش est-ce que الاجابة صحيحه ولا لا. لا عبد الوهاب، انت اكل ولا لا؟ لا si bien sûr. تاكل تاكل؟ ناكل ناكل. تفرح الطابله. عندكم طاجين الحلو في رمضان؟ si bien sûr. عندكم طاجين الحلو، هذاك هو شباح السفرة يا وليدي. عطولي وطلعوا لي ال moral، est-ce que راح نلعبوا على 100 مليون سنتيم اليوم ولا لا؟ لا ما على باليش est-ce que الاحساس تاعكم داكم للبير الغلط ولا راح يديكم وتلعبوا على 100 مليون سنتيم. طاجين الحلو ما فكرك بوالو؟ احنا نقولوا لا طاجين الحلو. واش تسموه؟ طاجين؟ طاجين الحلو. طاجين الحلو. ان شاء الله الاجابة صحيحه. قضي الامر، هيا. oui، الاحساس ديالكم كان في الصواب. راح نلعبوا على 100 مليون في النهائي اليوم في كاش ولا سبلاش. كنا نلعبوا على مليار سنتيم، رانا نلعبوا على 100 مليون سنتيم. معليش 100 مليون دراهم، دراهم 100 مليون. كاين ناس راح تقسم معاكم المبلغ، لانه راح يبعثوا حرف C على SMS 68 015 وتربحوا معاهم. سؤال واحد، يا الاحتمال الاول يا الاحتمال الثاني، ما عندكمش الضرورة تقسموا، لازم تقراو مليح السؤال لانه هو يفصلنا على 100 مليون سنتيم. c'est bon؟ ان شاء الله. السؤال النهائي نهار اليوم يقول: كم عدد الولايات الساحلية في الجزائر؟ كم عدد الولايات الساحلية في الجزائر؟ الاحتمال الأول 10، الاحتمال الثاني 14. Top chrono. كاين قسنطينة، وهران، الجزائر، بومرداس. احنا عندنا أكبر. خمو مليح. شحال هكا؟ خمو مليح. ولايات. ولايات. كيما الشرق. 14، راه المويل تاعي 14، ماشي 14. لا ماشي 14. كم عدد الولايات الساحلية في الجزائر؟ راني نقول الولايات الساحلية. الولايات 10 ولا 14؟ ما بقاش الوقت، هيا. ما بقاش الوقت. ما بقاش الوقت. هيا 10 10 10 ثواني، ما بقاش. روح منا، روح بدرو، روح روح. هيا روحي منا منا منا، الزربي الزربي الزربي. جري جري. كنت نوقفوا في 14. كم عدد الولايات الساحلية في الجزائر؟ 10 ولايات، 14 ولاية. الولايات الساحلية نبدا نحسب ولا ما كان له؟ عبد الوهاب، oui، نبدا نحسب لك ولا ما كان له؟ نبدا. نبدا؟ عنابة هاي قالت لك قدامك، سكيكدا، الجزائر العاصمة، وهران، الطارف، بجاية، جيجل، وهران، تيزي وزو، بومرداس. زيد نحسب ولا نحبس؟ نزيد نحسب ولا نحبس؟ C'est bon. ها؟ حبس. C'est bon. علاش نحبس؟ دور القدام، علاش نحبس؟ يعني هاجيرة راحت الاجابة الثانية، عاودتوا رديتوها الاجابة الاولى. هي كالميول يعني. واش من ميول يا خويا؟ conséquence. واش ندير بالميول تاعك انا يا بدر الدين؟ يا بدر الدين واش ندير بالميول تاعك؟ اسهل من هكذا ما كاش. نحسب عندي 60 ثانية نحسب. وش بيكم؟ عندنا اطول شريط من اطول الشريط الساحلي في العالم، ماشي في افريقيا. نخمم برك. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، والله العظيم غير حبيتكم. الله يسلمك. بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تتمناو. امين. merci beaucoup هاجيرة، بارك الله فيك اختي. نعم الناس، عبد الوهاب نعم الناس، خويا بدر الدين ربحنا ولا خسرنا، عرفنا ناس رجال من بني عباس. ان شاء الله. الله يسلمك. قضي الامر، شوفوا الاجابة الصحيحة وين راح. 14 ولاية، باينة بلي 14 ولاية، باينة. معليش، ان شاء الله قضيتوا وقت ممتع معنا في البرنامج العالمي تاعكم بالنسخة الجزائرية كاش ولا سبلاش. تهلاو في رواحكم، نتلاقاو معكم في فرص اخرى ان شاء الله.